اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. سلام، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن حال وبصحه جيده. بغيت نشكركم، اش غنقول لكم، الشكر في حقكم قليل على la vidéo نتاع الساقيه الحمراء، المشاهدة وكذلك اللايكات والاشتراك في القناه. الناس اللي التحقوا بالقناة جداد، الله يجازيكم عني خيرا يا ربي، الله يا ربي يسر لكم كل امر يا ربي امين، الله يجعلها لكم حسنات يا ربي امين. كيف فرحتوا قلبي الله يفرح قلبكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا la vidéo البسيط من واحد الحي من احياء مدينة العيون الجداد، حي الامل. ما عمرني مشيت ليه. اليوم كانت الحفلة هنايا، مدرسه ديال ولدي دايرة حفلة في واحد المركب هنا في حي الامل. الله ينجح جميع الوليدات يا ربي، الله يفرحكم بوليداتكم يا ربي امين. وكنا بحال هكذا خرجنا من الحفلة وتمينا غاديين ولقيت هاد ال supermarché في حي الامل، عرفتو تبارك الله غزال غير من على برا ما شاء الله. قلت للسيد اللي لقيت هنا واش يمكن لي نصور، قال لي غير صوري، ولكن صورت غير من على برا. نتمناو كل حي من مدينة العيون والحي اللي حنا فيه يكون عندنا بحال ال supermarché. سعداتكم به تبارك الله، والله يسر لكم اجمعين يا ربي امين. تبارك الله نقي وتيبان غزال ما شاء الله. وهنايا بقينا غاديين بحال هكا، غادي نخرجوا لشارع سماره، قلنا غادي نتمشاو غير على رجلينا. تبارك الله كان الجو غزال غزال تبارك الله. عمرني ما جيت لحي الامل، نقول لكم انا مزيوده في العيون، ماما صحراويه، يعني انا بنت العيون الحمد لله، ولكن عمرني ما جيت لهذا الحي هذا اللي تيقول لي خويا راه غزال ما شاء الله، واحد الحي اللي كبير تبارك الله، وهذا غير مقطع من واحد البلاصة فيه. مازال ان شاء الله غادي نجي مرة اخرى وغادي نصورو. وهنا بقينا غاديين طالعين من شارع سماره بحال هكا غاديين، وتنصور لكم شوية مقاطع بحال هكا. تبارك الله كان واحد النهار اللي غزال والوليدات فرحانين ما شاء الله، وقدموا واحد الاستعراض اللي غزال، الله يوفق الجميع. وهنا في الطريق فاش طالعين هكا لشارع سماره لقيت هاد اللوحة اللي عجبتني بزاف بزاف، يعني مرسومه على واحد الجانب نتاع واحد العمارة، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. ما شاء الله المرأة الصحراوية بالزي الصحراوي، شوفوا تبارك الله على صورة بديعة، يسلم يد اللي رسمها تبارك الله، رائعة رائعة بزاف. عرفتوا عجبتني كما قلت لكم، عمرني ما جيت لهاد البلاصة، يعني عمرني ما شفت هاد الصورة حتى اكتشفتها اليوم، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. ومرحبا بكم في مدينة العيون، المدينة الرائعة والغزالة بناسها وبأحيائها، وتبارك الله ما شاء الله بواحد الجو فيها غزال غزال بزاف. ونتمنى اللي عمره ما جا لمدينة العيون يجي، راه ما شاء الله فيها ما يتشاف، وناسها طيبين ما شاء الله لأقصى حد. وتبارك الله مدينة غزالة جوهرة ما شاء الله الأقاليم الصحراوية. مدينة العيون المدينة اللي عزيزة على قلبي والمدينة اللي رائعة، واخا نقول لكم عليها خصكم تجيو وتشوفوها تبارك الله. غير هذا الحي هذا اللي وريتكم دابا حي الامل، راه واحد الحي تبارك الله اللي راقي بزاف ورائع. بغيت نقول مالين supermarché الله يوفقكم الله يكملكم بالخير، ولكن كل بلاصة في العيون فتحوا لينا بحال ال supermarché. الله يوفق يا ربي الجميع، والله يفرحكم مرة اخرى. وشكرا لكم اخوتي خواتاتي على المشاهدة، وما تنساونيش في هذا la vidéo هذا بواحد like والاشتراك وال partage الفيديو. واجيو لمدينة العيون، راه مدينة غزاله بزاف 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 وغادي تعجبكم احباب قلبي. ونتمنى ان شاء الله هاد الشيء اللي تنشارك معكم في هذه القناة يكون تيعجبكم، ونحط لكم مازال ان شاء الله بلايص اخرين في مدينة العيون باش تكتشفوها وتجيو تشوفوها. بسلام عليكم.